والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وصحبك يا نور الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.